السلام عليكم متتبعينا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جبنا لكم طريقه اعداد المسمن. هذا المسمن كيجي مقرمش وكيجي غزال تبارك الله، وكما دائما بالمقادير بسيطة جدا. بالنسبة للمقادير كنا قدمناها لكم في الفيديوهات السابقة، الا بغيتو ترجعوا ليها. ما كايناش مقادير كثيرة، دقيق، ماء، شوية الملح، زبدة وزيت، يعني ما كايناش مقادير كثيرة. وبالنسبة لهذا المسمن باش يجينا مقرمش، كما كتشوفوا خاص تكون العجين مورقه، يعني كندلكو العجينة مزيان، وملي كنبغي نقرصوها بهذا الشكل هذا كتجينا سهلة، وباش نديروها على شكل مورقه باش تجي مقرمشه بهذا الشكل اللي كتشوفوا متتبعينا العزاز. وقبل ما نخليكم مع بقية الفيديو، ما تنساوش تشاركوا وتبارطاجيو هاد الفيديوهات اللي كنشاركوا معاكم، باش دائما نبقاو نقدم لكم المزيد، وان شاء الله غيكونوا فيديوهات احسن. ونخليكم مع بقية الفيديو، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.